السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم سناء شانيل. معكم اختكم سناء. الى اول مره كتشوفوا الفيديو او القناه، ومرحبا بكم، وكنتمنى باش تشتركوا وما تنساوش ديروا جيم. كما كنقول لكم دائما، الخدمه ديالكم هي ديروا جيم، والخدمه ديالي هي نقول لكم بعض الاخبار اللي كتهمكم خصوصا على فرنسا. اول حاجه غادي نبدا بها هي التلقيح. عندي بزاف المواضيع، غادي نبداو مبدئيا بالتلقيح. بالنسبه للتلقيح كما كتعرفوا غيبدا نهار الحد. وفين غادي يبدا في دار الديور المسنين. اختاروا شي ديور المسنين غادي يبداو بهم في فرنسا مثل باقي دول الاتحاد الاوروبي. هاد التلقيح هذا وزاره الصحه عطات ان جيد ولا واحد الدليل ديال الارشادات فيه 45 صفحه للمدراء ديال هاد الدور ديال العجزه اولا المسنين. فيه البروتوكول كيفاش غادي يتعاملوا قبل ما يلقحوا الناس اللي في دار العجزه ومن بعد التلقيح. يعني ماشي غادي غير يجيو ويلقحوهم. وهاد القضيه ماشي غير الناس اللي في ديور العجزه، اي واحد بغى يدير الفاكسان في فرنسا خصو بعدا يهضر مع الميدسان تريتو ديالو ويشرح له، يعني يفهمو ويوعيه. المهم بالنسبه بعدا لهاد القضيه هذه ديال دور العجزه والناس اللي عايشين فيها، هاد البروتوكول مثلا فيه واحد لا بيريود دانفورماسيون في البدايه. بعدا هاد البيريود دانفورماسيون كيشرحوا حسب داك البروتوكول اللي مكتوب، كيشرحوا للناس المسنين شنو الفوائد ديال التلقيح، علاش بغاوهم هما اللي يتلقحوا، يشرحوا لهم كل شيء ويعطوهم معلومات كافيه على التلقيح. من بعد الا وافق داك الشخص باش انه يدير التلقيح، وهنا غادي نفتح واحد القوس، الناس اللي ما باغينش يديروا التلقيح في دار العجزه من حقهم يرفضوا حتى هما عادي جدا، وقالوا بلي ما غادي يتاثروني يعني اداريا ولا حتى شي حاجه في العيش ديالهم في البلاصه فين راهم عايشين. من حقهم تماما انهم يرفضوا يديروا التلقيح. المهم فرضا وافقوا باش يديروا التلقيح، سواء هما الا كانوا يعني قادرين ياخذوا القرار او لا ان بروش، شي واحد ولدو ولا بنته هما اللي ياخذوا القرار في بلاصتو. المهم خاص الموافقه. من بعد كاين واحد الحاجه سميتها بري كونسلطاسيون او قبل التلقيح. كما قلت لكم من كيوافقوا كيمشيو يدوزوهم يديروا لهم، يهضروا مع شي واحد اللي يفهمهم علاش، يزيد يشرح لهم، يزيد الا بغيتو يوجدهم باش يديروا التلقيح. كما قلت لكم كاين بيريود دانفورماسيون، من بعد كاين الموافقه، من بعد كاين هاد البري كونسلطاسيون، ومن بعدها كيجي التلقيح. من كيتلقحوا كل واحد فيهم غادي يديروا له التلقيح، غادي يبقى تحت المراقبه 15 دقيقه اللي مور التلقيح. هذا هو البروتوكول حاليا اللي كاين باش كما قلت لكم يديروا التلقيح. وكما قلت لكم بما انهم عندهم الحق ديال الرفض انهم ما يلقحوش، من هنا غنبدا لكم الخبر الثاني. الى تعقلوا في الفيديو الاخير هضرت لكم على واحد القانون، واحد مشروع قانون بغاو يديرونا فيه جوج المواطنين اللي ملقحين والمواطنين اللي غير ملقحين. المهم هذاك المشروع القانون تاجل حاليا حتى لنهايه لا كريس سانيتير، حتى تكمل هذه الازمه الصحيه. غنقول لكم بعدا شنو قال الوزير الفرنسي او وزير الصحه الفرنسي اوليفيي فيرون في هذا الموضوع، وعاد نكملوا انا وياكم الخبر. كما قلت لكم الحكومه الفرنسيه اجلت مشروع قانون فرض التلقيح بالقوه في بعض الامور الحياتيه اليوميه. قال اوليفيي فيرون في تويتر ديالو، ومن صادفوه في تي اف ان، شنو قال لا فاكسيناسيون نو سوغا با اوبليغاتوار، التلقيح ما غاديش يكون اجباري، ني بور بروندر ان ترونسبور، لا باش نركبوا في شي تنقل، ني بور الي دون ان ريستورون، ولا باش نمشيو ناكلوا في شي مطعم، وبطبيعه الحال باش نمشيو نخدموا ما غاديش يكون اجباري. وقال بان هذا المشروع القانون الهدف ديالو الوحيد هو انه باش يحد من الوباء بحال اي بروسيدور وحده اخرى كتاخذها الحكومه باش تحد من الوباء بحال الحجر الصحي. وقال بلي ما غاديش يكون بريتكست، يعني سبه يشدوها عنا المعارضين ويخلقوا مسبتها البلبله. قال بان شي وحدين استغلوا هذا القانون هذا باش ينشروا البلبله وباش يستغلوه، هذا الشيء اللي هو في نظره. المهم هذا القانون كما قلت لكم تاجل حتى نهايه الازمه الصحيه، وقال لن يقدم هذا المشروع القانون ما غاديش يقدموه دابا للبرلمان يصوت عليه حتى من بعد شهور وشهور. المشكل اللي كاين لحد الان مي انا كنهضر معكم هو ان هذا المشروع هذا القانون مازال مكتوب في الاجنده ديال البرلمانيين ديال الامور اللي غيناقشوها ويصوتوا عليها،
نهار 12 في شهر واحد. المهم الصحفيين كيقولوا مي بوتيتر مازال ما داروش الميزاجور ديال ديك لاجوندا، يعني خصهم باختصار يحيدوه من لاجوندا، ما خصوش يبقى من ضمن المشاريع اللي غادي يهضروا عليها نهار 12 في شهر واحد من يرجعوا الجلسات البرلمانيه من بعد الاعياد. كما قلت لكم المعارضه كانت معارضه يعني بشده لهذا المشروع القانون، واعتبرته كيحد من الحريات، واعتبرته بحال كيكذبوا علينا ولا كيغشونا. ماشي مضطرين ديروا التلقيح، ولكن الا بغيت تدخل للسينما دير التلقيح، الا بغيت تمشي للمطعم دير التلقيح، الا بغيت تسافر دير التلقيح. يعني غادي نرجعوا كما قلت لكم في الفيديو اللي داز بكامل قوانا العقليه نمشيو برجيلاتنا نديروا التلقيح واخا حنا ما باغيينوش. الحكومه اجلاتو، كي اجلاتو ما كتعنيش انها لغاتو، يعني غير اجلاتو يعني راه مازال غادي ترجع عليه الهضره، ومازال غادي يصوتوا عليه، ومازال غادي يهضروا عليه. وهذه هي الحاجه اللي ما باغينهاش بزاف د الناس، سواء برلمانيين سواء معارضه سواء ناس عاديين، ما باغينهاش تكون في فرنسا. اعتبروها يعني متناقضه مع الهضره اللي قال الرئيس الفرنسي ايمانويل ماكرون انه ماشي يعني اجباري. فوالا. بالنسبه لحاجه اخرى، دائما اخبار كورونا من التلقيح لهذا القانون هذا الحجر الصحي بعد الاعياد. كاين واحد التساؤل في الصحف الفرنسيه، هل سيكون هناك حجر صحي ثالث من بعد الاعياد؟ علاش جات هاد الهضره هذه؟ جوج الاسباب. اولا ان بعض الدول المجاوره لفرنسا قررت باش دير ان كونفينمون ولا ريكونفينمون كاتاستروفيك، مسماوه هكا ديال الطوارئ ولا ديال الكاتاستروف، الكوارث، ديال الكوارث ماشي ديال الطوارئ. شي دول قررت باش انها ابتداء يعني غير يزوز نوال غد ليه ترجع دير الكونفينمون، وشي وحدين قالوا لا حتى نهار 28 ديسمبر ونبداو عاوتاني في الحجر الصحي. كاين شي برلمانيين وشي دماغ هنايا في فرنسا خصوصا ديال لا ريجيون غران است قالوا طلبوا من الحكومه باش تاخذ قرار سريع لتجنب عاوتاني باش المستشفيات يعمروا وما يبقاش فيهم البلاصه. ولكن وزير الصحه هو اوليفيي فيرون دائما قال بانه ماشي معنى ان بعض الدول دارت ريكونفينمون كاتاستروفيك خاصنا حتى حنا نديرو بحالهم. وقال بلي كلشي الحلول متاحه ومطروحه، يعني ما كيستبعدوش، ولكن ما كيعنيش انه غادي يديروا. ولكن قال لك ما كنديروش حنايا الحجر الصحي حيتاش بعض لي زولي راهم خايفين وشافوا دول اخرى خايفه ودارتو صافي حتى حنا نوضو. ما عجبوش، جاوبهم بواحد الطريقه ناشفه الا بغيتو، ما عجباتوش. علاش زعما حيت شفتوا دول اخرى خصها دير حتى حنا خصنا نديرو. كل زعما كل واحد والسياده ديالو، كل واحد والقرارات ديالو. كما قلت لكم كاين بزاف ديال الدول اللي اصلا بدات هذا النهار 24. بالمناسبه نهار 24 الناس تقدر تخرج مور 8 الليل، الدنيا هانيه حتى 6 الصباح. هذا النهار ما كاينش حظر تجول، اللي بغى يخرج يخرج. شي دول بحال بلجيكا هذا النهار مراقبه بزاف الحدود ديالها، كتشوف شكون الناس اللي غادي يدخلوا، ما كتخليش اي واحد يدخل لانهم عرفوا بلي بزاف الناس غادي يبغيو يدخلوا يدوزوا نويل في بلجيك وداكشي. فالمهم بزاف ديال الحدود، وغادي تكون حتى ايطاليا بحال بلجيكا. بما ان بلجيكا دارت هذا القرار فاكيد ان ايطاليا حتى هي غتكون دارتو، اصلا هي دارتو من قبل. دايره اي واحد يدخل الطليان خصو يجلس 14 يوم في الحجر الصحي. مهم بلجيكا البارح كتبوا بانهم هذا النهار غادي يزيروا في الحدود، ماشي كلشي اللي مشى غادي يدخل. قبل ما نكمل لكم على الشوماج بارسيال والاغاثه بغيت نقول لكم اي واحد فيكم مسافر لشي دوله راه كل نهار كيكون الجديد. من الاحسن بقاو تدخلوا لداك السيت اللي عطيتكم diplomatie.gouv.fr وكتبوا الدوله اللي غادي تمشيو لها باش يقولوا لكم اشنو كاين، واش تقدروا تسافروا ولا ما تقدروش تسافروا، واش خصكم البي سي ار ولا ما خصكمش. غالبا كاع الدول الاوروبيه دايره على بعضياتها البي سي ار في الطياره. اغلبيه ديال الدول في الطياره دايره البي سي ار، بصح ما دايرهش في الارض، يعني الناس اللي غيدوزوا في الكيران اولا في الطوموبيلات. فوالا. شوماج بارتيل والاريسا. اولا قال لك واحد الدراسه انفجار في عدد المواطنين اللي دفعوا للاريسا، اللي بدات بعض الجهات كطالب باش الاريسا ترجع ناسيونال ماشي ريجيونال. الاريسا كل ريجيون مسؤوله ماديا عليها وكتعطيها للناس ديالها، يعني بكثرة ما كثرت بغاوها ترجع ناسيونال. بزاف الناس اللي طلبوها، بزاف خصوصا بطبيعه الحال في هذه الازمه ديال كورونا اللي طلبوا الاريسا، فالوغ بغاوها ترجع ناسيونال ماشي كل جهه، حيت شي جهات ما قدروش يتحملوا. بحال دابا نقولوا مثلا لا ميري ديالي مثلا انا عندنا الناس قلال في الاريسا، والميري اللي حدايا غادي تنفجر بالناس ديال الاريسا، يعني البيدجي ديالها ما بقاش قادها. فقالوا خاصنا نشوفوا شي حل لهاد القضيه هذه.
شوماج بارسيال كاين فيه الجديد، قالوا باللي من دابا حتى نهار 21 جونفي يبقى الحال على ما هو عليه، من دابا حتى 21 جونفي، يعني حتى ماشي 21 عفوا 31 جونفي، يعني نهار التالي في شهر واحد كلشي غيبقى كما هو، ولكن ابتداء من 1 فبراير غادي تبدلوا شي حوايج. اول حاجه القطاعات المتضرره اللي مازال ساده، هذه كتبقى كتستافد 100% حتى لنهار 31 في شهر جوان، نهار 31 في شهر 6 غادي يزيد دار واحد صادقوا على واحد القانون باش يبقاو يعاونوهم حتى ل 31 في شهر 6 2021. ولكن ودار واحد اللائحه ديال المهن اللي ما كاينينش في اللائحه ديال دوك المهن، الا غادي يستافدوا غير ب 60% ابتداء من نهار 1 فيفري، 60% من الشوماج بارسيال. دابا راهم كيستافدوا ب 70%. كنهضروا على لو بروت ماشي لو نت، ماشي اللي كيدخل للجيب، راه حنا كنهضروا على لو بروت. بدل ما يبقاو يستافدوا ب 70% بحال اللي كانوا، غادي يوليو يستافدوا غير ب 60%. هذا الشوماج بارسيال اولا الجزئي اللي راهم كيشدوه الناس اللي مضطرين، المهن ديالهم ولا القطاعات ديالهم تضررت في كورونا فيروس. قبل ما نختم غنجاوب على واحد جوج اسئله دغيا خفاف ظراف. واحد الاخت استغربت علاش كيكتبوا لها الاسم العائلي ديال راجلها هنا في فرنسا. عادي في فرنسا ملي كتوصلي هنا، مثلا نعطيك مثال، دخلتي وتقيدتي في بول امبلوا، كيقول لك شنو هو لو نون ديالك ديال جون في نهار اللي تزاديتي، كتكتبي بحال دابا انا كنكتب زيدان، كيجي كيقول لك شنو هو لو نون دي بوس، كنكتب ال اوشامي داكوغ. ملي كيبقاو يجيوني الورق كيبقاوش يجيوني بزيدان سناء، كيبقاو يجيوني بال اوشامي سناء. فين ما مشيت في فرنسا يعني الكنيتي ما بقاتش هي كنيتي ديال جون في نهار اللي تزاديت في دارنا، ولات الكنيه ديالي تابعه لراجلي، الا في حاجه وحده هنايا في فرنسا هي لا كارت فيتال، كتبقاي دائما بالسميه ديالك ديال جون في، ديما سميتي زيدان سناء. الشيء الاخر كله لا، ما عدا الا مشيت حليت مثلا شي كونط في لابوست في لابونك عفوا. عندي جوج لي كونط بحال دابا انا، واحد حليته بزيدان سناء وواحد حلاه بالاوشامي سناء. فوالا غيبات نشرح لك، يعني ما تستغربيش. والمشكل ان الزوج ديالها ما شرح لهاش، قال لها راه ما غلطوش، راه هذاك الشيء عادي هنايا في فرنسا، كيعيطوا لك بلو نون فامي ديال راجلك ماشي بلو نون فامي ديالك انتيا. هذا واحد. رقم جوج، واحد الاخت قالت لي ما بغاتش تدخل لها للراس كيفاش نجيبوا حسن السيره من فرنسا وحنا مغاربه. هذا راه حسن السيره، راه ماشي عقد الازدياد، يعني عادي. حسن السيره انا شخصيا ملي كنت غندير اسيستونط ماتيرنيل، يعني كان عندي غير عام ونص في فرنسا وطلبتها من نوط وصيفطوها لي عادي. حسن السيره هو انك ما كديريش المشاكل في هذا البلاد، ما عندكش، ما حاكمينش عليك، ما دخلتيش للحبس، انت عايشه هنا. علاش غادي يجيبوا لك حسن السيره من المغرب؟ انت عايشه في المغرب، الا درتي شي جريمه مثلا سرقتي، واش سرقتيها ليه؟ سرقتي هنا، الا سرقتي هنا غيتكتب لك هنا، سرقتي ليه غيتكتب لك ليه. حسن السيره ما عندهاش علاقه نهائيا بالجنسيه. وغنعاود لكم كاين شي بريفيكتور الناس اللي عندهم اكثر من 10 سنين في فرنسا ما كطلب لهمش حسن السيره، وكاين لي بريفيكتور اللي كطلب لهم حسن السيره ديال نونت، وكاين اللي هما كيجيبوها من نونت مباشره، ما كيصدعوش راسهم وما كيطلبوها لكش. فوالا اللي عنده قل من 10 سنين، عندك 8 سنين في فرنسا وعامين، اللي قبل ما تجي 8 سنين في فرنسا كتجيبي حسن السيره من ديك الدوله فين كنتي عايشه. وكنعاود راه ما عندناش علاقه بالجنسيه. حسن السيره هي الكازي جوديسيير اللي ما عرفتش شنو كيقولوا له في الجزائر، حيت شي وحدين ما فهموش شنو هو حسن السيره. تهلاو لي فراسكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. دمتم في امان الله وحفظه.